بسم الله والصلاة والسلام عليك رسول الله. حياكم الله وبياكم وجعل الله الجنة مثوانا ومثواكم، آمين يا رب العالمين. خوتي كنت شوية صدرانة، راني نضت درت شوية مقارونة برك كيما نقولوا بوخفيف، درتها بطرف دجاج، بصلة ثوم كالعادة، طماطم تاع الحب، طماطم تاع الباطة، شوية معدنوس، المهم كالمعتاد داك، وربيت معاها زوج حبات سنارية حتى هي مليحة، ومغرف كبيرة تاع هريسة. خوتي الحار كثروا منه اليوم، اللي يساعدوا ما يوجعوش وما عندوش معاه problème ياكل الحار، ما يبخلش روحه بالحار الايام، وكما نقولوا حنا والسوائل السخونه كما الزعتر، النعناع، البابونج، كاملة ملاح الايام باش تقي روحك من كما نقولوا حنا الصدره والمرض تاع الحلاقم هذا والقراجم ولا كيف يقولوا. خاوتي واش راح نقول لكم، ننصحكم اليوم مع البرد هذا، خاصة للناس اللي شوية sensibles، يعسوا رواحهم، ما يحلوش التيق، يكونوا سخونين، كي يجوا خارجين لازم يلبسوا مليح، يغطيو. المهم غطي روحك، ما تبيني روحك، تنعتي راسك ولا تعيري تلبسي الخفيفة، كي تجيبيها في روحك تظلي مع الدواوات ولا تظلي مريضه تنازعي. الانسان يحافظ على روحه، يدير الوقاية خير ما يتعرض للمرض ويظل في الدواوات وفي les antibiotiques و les corticoïdes ما يهلكوا العباد. المهم خوتي كما قلت لكم درت هذه المقارونه هذه، ذي نصيحة برك جات كما نقولوا بالصدفة. درت المقارونه ها هي طيبتها في الماء والملح، طيبتها قول 6 دقائق وخليتها تكمل الطياب. ان شاء الله كي طيب لي la sauce نلوحها في la sauce. كي طيب la sauce نحي شوية دجاج برك ونلوحها طيب واحد، تزيد طيب واحد درجين مع la sauce باه تجي مليحة، باه تجي كيما نقولوا تجي خير ما تجي هذيك اللي طيرة مرخوفه هكا ورطبه واحد السيك. درك نعاود نولي ليك نكمل لكم. ها هي la sauce هاي تغلي، الماء درت واحد اطره ونص، هاي تغلي. درك نقفلها بالقفل تاع الكوكوط، نخليها طيب واحد 20 دقيقة ونحي، نخليها واحد 20 دقيقة ونطفي عليها. درك نعاود كي توجد ان شاء الله نعتها لكم. الانسان يمشي برك ساعة يقلش روحو، كي يكون عنده ما يبخلش روحو، ما عندوش والله عنده كيما نقولوا ما لا العجائن عندي لولادكم ما يكونش فيهم شي البنانه هكا ما ياكلوهم ليش بلا لحم. انا عادي ناكلها كي ندير لها la sauce مليحة برك شوية، نربي فيها شوية خضرة وشوية الاخر، تجيني ما شاء الله ناكلها normal. عندنا الولاد شوية هكا والفو هكا، ما تكونش فيها الريحة تاع اللحم يبان لهم مش ماكله. المهم لا علينا، ربي يدومها علينا. كان الخير كلوا من طيبات ما رزقناكم، لكان العبد بين يديه ياكل ما يبخلش روحه ويصدق شوية العظام، واللي ما اللي عنده واش كاين ياكل والسلام. المهم ما يكونش ما يروحش يدير الدين على ظهره ولا هذه هي. خواتاتي بعد ما طابت la sauce تاع المقارونه هاي وجده جات حارة ربي يبارك، جات بنينه تهبل. خرجت اللحم هذا تاع الدجاج ها هو اشيته هنا بال Moulinex، هاي الكمية هذه اشيتها وراح نلوحها درك مع المقارون في بلاصة ال viande hachée ها ونحركها. ها تجي تهبل، تجي ما شاء الله بنينه وخفيفة على الكيف. دركا نخلطها مليح، ها نخلط اللحم تاع الدجاج مع المرحي مع اللي طاب، نخلطو معاها ونقفل عليها واحد درجين 7 دقائق ونطفي. نقفل عليها واحد درجين 7 دقائق ما بين تشرب شوية، خاطر ناقصه شوية طياب، ما بين ترطى شوية المقارونه ونطفي. هاي خواتاتي المقارونه تاعي وجدت، نعت لكم الصحن بك راح ياكل الطفل وباباه، انا مازلت ما نتعشاش. المهم خواتاتي وجدت رحيتها، درت اللحم تاع الدجاج رحيته وزدته فيها كيما نعت لكم وخليتها وقفلت عليها غلات شوية. المهم هاي شربت la sauce. خواتاتي هاي راح ناكلوها بالبصله، كولوا البصله الايام اللي يقدر ثاني ياكل بصله خاصة في الليل، كولوا البصله مليحة بزاف الايامات هذم في البرد، البصله مليحة وما تخافي ما تقولي دير الريحة ما والو. هاني شوفي نعت لك، ها هي وصفه كانت ديرها يما مسكينه ربي يرحمها الوالدة، فيها مغرف قهوة، فيها مغرف قهوة بن، وفيها مغرف تاع كربونات، ونص مغرف صغيرة قرنفل. تخليها دركا هنا، خليها شوية كي ناكل كي ندو نبروسيو فمنا نشلو بهذه مرتين ولا 3 بهذه بهذه الخلطة هذه، ما تبقى لك لا ريحه لا والو، تصبح فمك ما لا فيه لا ريحه لا والو، مطهر وفي نفس الوقت مليح. ما وديريه تغرغري ما مقراج مليحة. البن تاع القهوة مغرف صغيرة، ومغرف صغيرة تاع كربونات، ونص مغرف تاع قرنفل. خلطيهم في ماء دافي وخليهم. كي تكملي تاكلي تبروسي فمك، روحي زيدي شليه، زيديها معاك، شلي بها 3 شيلات ولا 4، وانتي تهنيتي من الريحة ما تخافي من. المهم البصله الايام كلوها ما تفرطوش خلاص، نصيحة ليك ماني مجربه. هاي درتها بالزيتون، خطرات الطفل يشتي ياكلها بالزيتون. السلام عليكم، شهية طيبة لنا ولكم، الى لقاء اخر. تحياتي ودعائي بالخير لكل من يتابعني من المتابعين وداروا تعليقات، ربي يجازيكم كل خير. اللي داروا لي تعليقات مليحة ودعاوا لي، ربي يجازيكم كل خير خواتاتي، شكرا.